معصوما مأمونا أمينا كريما يتيما درا أميما نظما جزيما بوسم نسيم بذوق جزيم بطوق وسيم بوجه متين بنيد جزيم بحذاقة وولاية وأدامة ونظامة ومدامة ومجات نشهد أن من هو الكريم الأكرم ثم نشهد أن من هو سيد الورى أمدة الورى نصبة الورى حجة الورى نسبة الورى عظمة الورى هو القدوة النصبة النظمة الجزمة العظمة بالبلايا حابرة ونازمة وجازمة بالنزايا هو القدوة هو الأمدى هو الأروى هو الوسقى هو الأعلى هو الأولى صعد إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج كشف الدجى وكشف الدجى وكشف الدجى ثم أوحى إلى عبده ما أوحى ثم نزل ثم وزل ثم شفق ثم نطق ثم فتق ثم نشهد أن سيدنا مخدومنا منظومنا معصومنا أجدر الخلق جديرنا أنور الخلق وأبدر الخلق وأكمل الخلق وأظهر الخلق من الحسن والصداقة والولاية والعناية والهداية أجلانا وأبدانا وأضهانا وأتقانا أولانا ومولانا قدوتنا أمدتنا أسوتنا رأفة صابرا جزيلا